واخيرا اليوم حان وقت فك شعر سارة. هذا هو الشعر من ورا، okay. حاليا بدنا نفك هدول الاشياء، ما عندي اي فكرة، اي فكرة كيف بدي افكهم، بس رح نحاول. اول شيء مقص، اول شيء لازم مقص؟ وبلكي قصيت شعرك بالغلط. انت انتبهي. انتبه؟ لا شوي شوي. ماشي. مريم تعي تعي. شو بدك تساعدك هيك؟ هلا اللي خيطت اللي عملت لك هالجاكيت الصوف براسك هي سارة اللي عم تعملوا عندها شكلها خياطة، ها؟ يعني مش كوافيرة. عشان كيف تكون كيف كيف تخيط أنا يعني أواعي، تخيط أواعي، هي أكيد عندها خبرة بهالموضوع. الشعر يعني. يلعن عرضها الحالة، هذا تخيط الشعر بده دراسة. طلعتوا كوافيريتنا فاشلين يا جماعة. فكرة إنه هذا شعرك أو لا؟ لا لا لحالي. okay. شايفك كيف عم فكه عشان شعرك. شلنا. أخيرا خلصنا. واخيرا طلعوا، بس حلو ها؟ okay هلا شو الثاني، شو نسوي سارة؟ وين؟ لا تقولي لي كمان خيط، لا انجلط خيط. لا والله ما في، ما في. بس هاي قصي هاي دول. ها هلا والله بنت انها حاطتيه غلط. ايه بس حلو يعني ال curly يعلق بنص. حلو، جربي. والله بدي اجرب نعمل شيء هيك. حطي لي اياها والله مريم، جربي لي اياها. خلينا نشوف. قلبي. اوه شنو هذا؟ شنو هذا؟ شكرا. بس حلو على البيسان شعر اسود. ايه كثير حلو الاسود، عجبني. اسود فتح وشي. ايه صرتي بيضة اكثر. شوفوا. عملي شعراتك اسود لون. تعمل لا اسود. وين اعمل لون اسود؟ ما في اسود. كانت مليانة، طلعوا كانت مليانة. يا الله شلتها لعيبة. بعرف شلتها. اول ما بعمله ما بحسه حلو. ايه بس يخف ياخذ يخف على الوجه بحسه احلى. في ناس بالعكس. إيه. في ناس في ناس دغري من بحبوه اول أول مرة. شي. إيه. لا انا بس يطول ال make up بصير احلى بحسه انا. ليكي هلا. بتحسي حالي معبقة هونيك، ما بعرف ليه. وين؟